الله معكم أحبائي. بعد عامين كاملين من التعطيل والمواجهة مع الاتحاد الأوروبي، المجر تفاجأ الاتحاد بقرار قد يغير مسار الدعم العسكري لأوكرانيا. أكثر من 40 مليار يورو كانت مجمدة بسبب فيتو مجري، واليوم هذا الفيتو سقط. لكن السؤال الأهم: هل غيرت المجر موقفها فعلا من الحرب الأوكرانية، أم أن ما يحدث مجرد إعادة تموضع سياسية للحصول على الأموال الأوروبية؟ وإذا كانت بودابست قد فتحت الباب أمام مليارات اليوروهات المخصصة للدفاع عن أوكرانيا، فلماذا يصر رئيس الوزراء الجديد بيتر ماجار على رفض إرسال أي أسلحة أو جنود إلى كييف؟ في هذا الفيديو سنفهم ما الذي تغير في المجر بعد رحيل أوربان، وما الذي لم يتغير حتى الآن، ولماذا يتابع الاتحاد الأوروبي وبرلين وكييف كل خطوة يقوم بها رئيس الوزراء المجري الجديد. لنبدأ من التطور الأهم: الاتحاد الأوروبي يمتلك آلية تمويل تعرف باسم صندوق السلام الأوروبي. هذه الآلية تسمح للدول الأوروبية بإرسال أسلحة ومعدات عسكرية إلى أوكرانيا، ثم تحصل لاحقا على تعويض مالي من الاتحاد الأوروبي يصل إلى نحو 40% من قيمة هذه المساعدات. لكن المشكلة كانت أن جميع القرارات المتعلقة بهذا الصندوق تحتاج إلى إجماع الدول الأعضاء في الاتحاد الأوروبي، وهنا دخلت المجر في الصورة. طوال فترة حكم فيكتور أوربان استخدمت بودابست حق النقد الفيتو لمنع صرف هذه التعويضات، والنتيجة كانت تراكم أكثر من 40 مليار يورو من المدفوعات المعلقة. دول مثل ألمانيا وهولندا ودول البلطيق كانت غاضبة بشدة لأنها تحملت الجزء الأكبر من دعم أوكرانيا دون استرداد الأموال التي وعد بها الاتحاد الأوروبي. لكن هذا الوضع انتهى فجأة. الحكومة الجديدة بقيادة بيتر ماجار أعلنت رفع الفيتو المجري، وبمجرد اتخاذ القرار أصبح بالإمكان الإفراج فورا عن 6.6 مليار يورو كدفعة أولى، على أن تتبعها مبالغ إضافية لاحقا. وهنا بدأ الحديث في بروكسل عن عصر جديد في العلاقات مع المجر. ويبقى السؤال: لماذا غيرت المجر موقفها؟ هنا نصل إلى نقطة أكثر أهمية: هل أصبح مجار مؤيدا لأوكرانيا بشكل كامل؟ الإجابة المختصرة: لا. مجار لا يتصرف كزعيم أوكراني داخل الاتحاد الأوروبي، لكنه أيضا لا يريد الاستمرار في سياسة الصدام التي اتبعها أوربان. ما حدث عمليا هو أن الحكومة الجديدة تنظر إلى مصلحة المجر بطريقة مختلفة. أوربان كان يراهن على سياسة المواجهة مع الاتحاد الأوروبي، أما مجار فيحاول إعادة بناء العلاقات مع الاتحاد وحلف الناتو وباقي الشركاء. والدليل الأوضح ظهر قبل أيام عندما تم التوصل إلى اتفاق مع المفوضية الأوروبية للإفراج عن 16 مليار يورو ونصف تقريبا من الأموال الأوروبية المجمدة للمجر، ولكن بشروط معينة. بمعنى آخر، في بروكسل هناك من يرى أن رفع الفيتو لم يكن مجرد خطوة تتعلق بأوكرانيا، بل جزء من صفقة سياسية أوسع تهدف إلى إنهاء سنوات التوتر بين المجر والمؤسسات الأوروبية. وفيما يتعلق بزيارة برلين، زيارة برلين هنا كشفت الحقيقة. فإذا أردنا فهم سياسة مجار الحقيقية، علينا النظر إلى زيارته الأولى إلى برلين. المستشار الألماني ميرتز استقبله بحفاوة، ووصف المرحلة بأنها بداية جديدة للعلاقات الألمانية المجرية. هذا الترحيب لم يكن عاديا، فالاتحاد الأوروبي كان ينظر إلى أوربان باعتباره الحليف الأقرب لموسكو داخل الاتحاد الأوروبي. أما الآن فهناك شعور بالارتياح، لأن المجر لم تعد تعرقل كل قرار يتعلق بأوكرانيا. لكن رغم هذا التحسن الكبير، ظهرت أيضا حدود التقارب بين الجانبين. فعندما تحدث ميرتز عن استمرار الدعم الألماني لأوكرانيا، جاء رد مجار واضحا وصريحا: المجر لن ترسل أسلحة إلى أوكرانيا، والمجر لن ترسل جنودا إلى أوكرانيا. وهنا تظهر المفارقة: المجر ترفع الفيتو عن الأموال الأوروبية المخصصة لتعويض الدول التي ترسل أسلحة إلى كييف، لكنها في الوقت نفسه ترفض المشاركة بنفسها في عمليات التسليح.
بمعنى أن بودابست لم تنتقل إلى المعسكر الأكثر تشددا ضد روسيا، لكنها أيضا لم تعد في موقع المعطل الرئيسي للسياسات الأوروبية. وفيما يتعلق بماذا تريد أوكرانيا، بالنسبة لأوكرانيا فإن رفع الفيتو يمثل فرصة كبيرة. وزير الخارجية الأوكراني دعا الدول الأوروبية مباشرة إلى استخدام الأموال التي تم الإفراج عنها لشراء المزيد من منظومات الدفاع الجوي، وخاصة منظومات باتريوت الأمريكية. والسبب واضح: روسيا كثفت خلال الأشهر الأخيرة ومنذ أيام الضربات الصاروخية والضربات بالمسيرات، وكيف تعتبر أن الأولوية القصوى حاليا هي تعزيز الدفاعات الجوية. لذلك فإن المليارات التي أصبحت متاحة الآن قد تتحول إلى صفقات تسليح جديدة خلال الأشهر القادمة. وهذا ما يجعل القرار المجري مهما ليس فقط سياسيا بل عسكريا أيضا. وفيما يتعلق بالعقبة التي ما زالت قائمة رغم كل هذه التطورات الإيجابية بالنسبة للاتحاد الأوروبي وأوكرانيا، ما زال هناك مشكلة أساسية: مجار لم يمنح الضوء الأخضر الكامل لمسار انضمام أوكرانيا إلى الاتحاد الأوروبي. رئيس الوزراء المجري ربط أي تقدم في هذا الملف بضمان حقوق الأقلية المجرية الموجودة داخل أوكرانيا، وهو ملف قديم تسبب مرارا في توترات بين البلدين. لهذا السبب تستمر المفاوضات بين كييف وبودابست حاليا، بل إن مجار أعلن أنه سيجتمع بزيلينسكي خلال الأيام المقبلة، وهذا اللقاء قد يكون مؤشرا مهما على مستقبل العلاقات بين الطرفين. إذا ما نشهده اليوم ليس تحولا كاملا في موقف المجر من الحرب الأوكرانية، بل انتقال من سياسة التعطيل والمواجهة التي اتبعها أوربان إلى سياسة أكثر براغماتية يتبناها بيتر مجار. المجر رفعت الفيتو وأعادت فتح الطريق أمام مليارات اليوروهات المخصصة لدعم أوكرانيا. المجر حسنت علاقاتها مع بروكسل وبرلين، وحصلت في المقابل على انفراجات مالية مهمة من الاتحاد الأوروبي. لكن في الوقت نفسه بودابست ما زالت ترفض إرسال الأسلحة والجنود إلى أوكرانيا، وما زالت تضع شروطا أمام انضمام كييف إلى الاتحاد الأوروبي. السؤال الآن: هل هذه مجرد الخطوة الأولى نحو تقارب كامل بين المجر وأوكرانيا، أم أن بيتر مجار يحاول فقط تحقيق توازن دقيق بين إرضاء الاتحاد الأوروبي والحفاظ على المصالح التقليدية للمجر؟ أحبائي، ما رأيكم؟ أتمنى أن تكتبوا آراءكم في التعليقات. هل غيرت المجر موقفها فعلا، أم أن السياسة الجديدة هي نسخة أكثر هدوءا من سياسة أوربان القديمة؟ أتمنى من الأصدقاء الموجودين لدينا من المجر كتابة آرائهم، وطبعا مشاركة الفيديو لنرى ما هي آراء الموجودين في البلد في المجر. وطبعا شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.